اقترفت قناة سكاي نيوز الإماراتية خطأ مهنيا فادحا بتعمد تقديم أخبار مضللة تتعلق بالجزائر. وقال كبير المراسلين للشؤون العسكرية والأمنية في سكاي نيوز جو تابت في بث مباشر إن مصادر من الحكومة الأمريكية تؤكد أن ثمة مشكلة كبيرة وعميقة في العلاقات بين الجزائر وأمريكا. وزعم مراسل القناة من واشنطن أن الدوائر الأمريكية الرسمية ممثلة في البيت الأبيض، وواشنطن منزعجة من موقف الجزائر من روسيا وغير الداعم لأوكرانيا. وأضاف واشنطن غاضبة من الجزائر لعدم مسايرة موقف الإدارة الأمريكية من قضية الصحراء المغربية. واستخدم المراسل اللبناني عبارة الصحراء المغربية بدل الصحراء الغربية المعتمدة من طرف الأمم المتحدة والإدارة الأمريكية، وهو ما يتماشى مع المخزن المغربي. وجاءت تصريحات مراسل القناة الإماراتية تعليقا على زيارة وزير الخارجية الجزائري إلى واشنطن وإجرائه مباحثات مع نظيره الأمريكي، وأعرب عن توافق رؤية البلدين في العديد من الملفات. وكان مراسل سكاي نيوز من واشنطن الصحفي الجزائري رضا بوشفرة قبل أن يستقيل من قناة بعد مواجهته الاتهامات المتكررة لممثل المغرب في الأمم المتحدة عن تعطيل الجزائر لحل ملف القضية الصحراوية. وكانت أطراف مغربية قد روجت إلى طرد بوشفرة من القناة عقب طرحه سؤالا محرجا لممثل المغرب لدى الأمم المتحدة عمر هلال، إلى أن مصادر أوراس أكدت أن بوشفرة استقال بمحض إرادته. تصدر وسم طرد سكاي نيوز الترند على منصة إكس تويتر ساعات بعد استهداف القناة للعلاقات الجزائرية الأمريكية بمعلومات مضللة. وطالب الجزائريون بطرد القناة ووقف نشاطها بالجزائر ردا على التعدي الخطير الذي مس بالجزائر.